امتحانات الثانوية العامة بين الحين والحين. أولياء الأمور لهم مشاكلهم، الأبناء الآباء، مع المسؤول الأول عن تعليم القاهرة الأستاذة شاهيناز الدسوقي وكيل أول وزارة التعليم، نضع بين أيديها العديد من هذه التساؤلات. بداية يا فندم نقول لحضرتك التساؤلات الملغية لامتحانات الثانوية العامة. طبعا عشان نبتدي استعدادات الثانوية العامة، والثانوية العامة دايما عليها الضوء والاهتمام بكل كبيرة وصغيرة، فكل العيون بتتجه نحو الثانوية العامة، وخصوصا في شكلها الجديد العام الواحد أو الفرصة الواحدة. فطبعا أولياء الأمور حاطين إيديهم على قلوبهم، الطلبة توتر. طبعا الشكل ده أنا لا يرضي وضع الاهتمام بسنة واحدة في مرحلة تعليمية واحدة. ده يعني بالنسبة لي تعتبر سلبية في المنظومة التعليمية. لكن طالما العيون كلها نحو الثانوية العامة والأنظار كلها للثانوية العامة، فممكن نتحسب أي خطر للثانوية العامة طالما إن العيون على شيء واحد يبقى ممكن يبقى خطر للشيء الواحد على الشيء الواحد. لو المرحلة منسية كان هيبقى الاهتمام عادي، أما كل العيون عليها فممكن تحسب بلطجة، تحسب غش على أساس التوتر. ممكن التوتر بيسبب أزمة، فكان لابد من الاهتمام بالامتحانات وخاصة الثانوية العامة قبل بدايتها بحوالي ممكن شهرين. وكان بروتوكول مع وزارة الداخلية مع مديرية الأمن للتأمين. وطبعا لما أقول التأمين من ورق الأسئلة في المطبعة، بالنقل ورق الأسئلة وورق الإجابة والعودة ورق الإجابات، لازم تصطحب الأسئلة والأجوبة عربيات شرطة. واللجان سواء كانت لجان سير امتحان أو لجان التصحيح أو الكنترولات لازم برضو يبقى فيها حراسة، وممكن كمان تبقى فيها حراسة مسلحة. ده بالنسبة للكنترولات والتأمينات. كان برضو عملنا بروتوكول مع وزارة الصحة ومديرية الصحة بالقاهرة ولتوفير طبيب لعدد من اللجان. أما الزائرة الصحية فتبقى في كل لجنة الزائرة الصحية، وفي موجود معاها شنطة الإسعافات الأولية، وفي عربيات إسعاف في مراكز تعتبر قريبة يعني متمركزة في أماكن قريبة بحيث الاستدعاء يبقى سهل ليها بالنسبة لها. أيوة، ده بالنسبة للصحة. كان برضو مع التموين، برضو مديرية التموين، ولتوفير السولار عشان في بعض الأوقات بيبقى في أزمة سولار، فنبقى مطمئنين إن جميع العربات اللي بتشارك في الامتحانات سواء نقل أسئلة أو إجابة أو نقل المتابعين أو غيره أو الملاحظين يكون في عربيات مجهزة وفيها أكيد الكهرباء طبعا في الأساس مع قطاعات الكهرباء. ده بقى شيء آخر برضو خطبنا سيد المحافظ وبدوره وجه لقطاع شمال وقطاع جنوب في القاهرة بعدم قطاع التيار الكهربائي سواء كان في الفترة الصباحية وقت الامتحان علشان بيبقى فيه مراوح وكولدير، وبعض الفصول ممكن تبقى الإضاءة فيها غير كافية. والفترة المسائية مهمة جدا، الفترة المسائية عشان الفترة المسائية بتبقى فيه برضه تصحيح والمراوح وبرضه غيرها من احنا برضه طبعا الايام دي انا حاسه ان الكهرباء يعني ابتدت يعني يقل شويه من القطاع فيه من القطاع. وليه؟ على اساس ان يعني دايما مطالبه مستمره. ركزنا بقى، حصرنا طلبنا في ممكن الاماكن التصحيح الفتره المسائيه والكنترولات، بحيث ان يبقى فيها حتى كمان المحافظه مدينا بيهم والدات كهربائيه، يبقى عشان يبقى من ناحيه لو قطع الكهرباء يبقى عند المولد الكهربائي جاهز. فاخر طلب لينا طلبناه من السيد محافظ القاهره ان يوفر لنا يمكن 5 مولدات في 5 اماكن هامه في
المختلفه اللي هي بتبقى عباره عن كنترول ومراكز التصحيح. نقدر نقول على قطاعات القاهره. على القاهره كلها القاهره. طب استاذه شيماء بعد اذن حضرتك، يمكن من آن لآخر دلوقتي الجميع بينتظر اعلان نتيجه شهاده الاعداديه خصوصا في محافظه القاهره. نقدر ناخد تصريح من حضرتك كده الاعلان مثلا بعد سياده المحافظ ما يوافق عليها وكده هيكون مثلا النهارده بكره ان المؤشرات الاوليه بتكون بنسبه كام عشان برضه نطمن اولياء الامور بعض الشيء بعد اذن حضرتك. لا هو طبعا ان شاء الله ممكن يكون اعلى من الفصل الدراسي الاول. الفصل الدراسي الاول كان 62%. اللي ممكن تبقى يعني اعلى شويه من الفصل الدراسي الاول. الاعداديه اللي هي تعتبر شهاده الصف السادس الابتدائي مش شهاده، حتى في اوراقنا وفي محرراتنا الرسميه مكتوب الصف السادس الابتدائي، مش مكتوب فيه الشهاده الابتدائيه، وده من سنين مش من دلوقتي. لو رجعنا لورا كذا سنه هنبص للمحررات الرسميه اللي خارجه من مديريه التربيه والتعليم بتقول حتى الجداول بيقول الصف السادس الابتدائي، اما الاعداديه بيقول الشهاده الاعداديه. يبقى اذا عندنا شهاده هي فقط شهاده الاعداديه. طبعا التصحيح دلوقتي ابتدينا نجمع النتائج من الادارات التعليميه، وان شاء الله ممكن اسبوع من دلوقتي في اول اسبوع القادم باذن الله ان شاء الله تعلن، او اثناء اعتمادها طبعا بنعلن الاوائل وندي للصحف النتائج والنسب كل مدرسه كل اداره تعليميه بالمدرسه، ممكن كل اداره وكل نوعيه تعليم. يعني ممكن نوعيه تعليم نقول مثلا الخاص، الحكومي، خاص مثلا لغات، حكومي تجريبي، مدارس دوليه، مدارس صم، مكفوفين، ضعاف كده يعني. فبتبقى مقسمه بهذه الكيفيه يعني. وان شاء الله باذن الله بعد اعتماد المحافظ ثاني يوم بتعلن وتعلق في المدارس. طب استاذ شيماء بعد اذن حضرتك، العديد والعديد من التساؤلات وردت لشعب مصر عن صرف المكافآت الائتمانية خصوصا بالمدرسين او الاداريين. البعض يقول تاخر السنه دي، البعض يقول لا ده في هتاجلوها، البعض يقول كذا. عايزين حضرتك طمأنة لجميع العاملين بالتربيه والتعليم من القاهره بصفه خاصه والتربيه والتعليم بصفه عامه عن صرف المكافاه ال 200 يوم، لان فعلا عدد كبير من رواد الموقع والقراء في الجريده قالوا يا ريت يقولوا لنا نعرف بالظبط ان في اضطراب بينهم او في قلق او في خوف، فعايزين حضرتك توضح لنا الموضوع. كل مديريه ليها موازنه والموازنه ليها بنود مختلفه. في اخر العام المالي بيحدث نقص في بند ما وزياده في بند اخر، عجز في اداره وزياده في اداره اخرى. ففي الوقت ده كان بيتم المناقله من بند لبند بمدير المديريه، بموافقه مدير المديريه. التعليمات الجديده ان لازم الماليه توافق، فالماليه بيتاخرنا وبيبقى ده بيؤدي لتوتر المعلمين وفي بعض الاحوال خروجهم عن المفروض يكون، عشان احنا زي ما بقول احنا مهمتنا اساس مهمه تربويه ولينا رساله، والمقابل المادي هناخده. اذا ما كانش الشهر ده هيبقى الشهر الجاي، اذا ما كناش هنجمعه يبقى اذا هناخد مستحقاتنا الماليه ان اجلا او عاجلا. وكان بيحدث في الماضي هذا الكلام، وكنا بنستنى شهر واثنين وكنا بناخد مستحقاتنا بعدها ب3 4 شهور بدون اي تأزم او ازمه. دلوقتي قبل ما نصرف الماهيه او قبل ما نصرف اي شيء ده ناقص 25%، لا نعمل وقفه احتجاجيه. فبقت الوقفه الاحتجاجيه هي سمه العصر، رغم ان هي طبعا ليها اثار سلبيه جدا بتزود التوتر على التوتر. طيب احنا دلوقتي في وقت امتحانات فبيبقى فيه توتر، ولما يبقى فيه وقفات يبقى توتر اكتر، بيبقى بيشغل المسؤول عن مثلا الاداره بتلخمه، سواء كان مدير عام في الاداره التعليميه او في المديريه. لازم كل جهودنا تتجه نحو شيء واحد. الشيء ده هو
مثلا الامتحانات، لما اشتت ذهني في اشياء اخرى غير الامتحانات اللي انا اجند نفسي ليها، وكل طاقتي وكل طاقات كلها المديريات الاخرى معايا، وانا اعمل وقفات واهز من موقفنا احنا، صح. يبقى انا في نظري انا بحس ان هي سلبيه لينا، سلبيه. فانا طبعا بناشد المعلمين ان هياخدوا حقوقهم، بس نستنى عليها شويه، طالما واحنا كمان كل يوم بيثبت ان احنا بناخد حقوقنا، يبقى ما فيش داعي للتوتر او توتر لانت نفسك. يعني انا لما صوتي بيعلى طول النهار ببقى متوتره، انما لو ابتديت الصبح بشيء من الرضا وفتح قلبي بحس ان الدنيا خلاص بحل مشاكلي بهدوء. انما التوتر من اول اليوم حتى كمان بعد كده طول خلاص المخ، دايما اقول المخ الانساني عباره عن كمبيوتر، لما افتح الفايل اللي فيه سلبيات، كل فايل السلبيات كلها بتتفتح قدامي، انما لو فتحت الفايل اللي فيه ايجابيات هلاقي الايجابيات كلها قدامي. فانا دلوقتي ما افتحش الفايل اللي فيه سلبيات، افتح الفايل اللي فيه ايجابيات علشان اقدر اعالج السلبيات واحل مشاكلي بحكمه، واقدر اتواصل مع الكل، علشان اي توتر هيقطع الاتصال بيني وبين الاخر، فلازم يبقى اتصال بيني وبين الاخر مفتوح. بالنسبه لمكافاه الامتحانات، طبعا مكافاه الامتحانات ان شاء الله هتصرف، اذا ما كانتش هتصرف من العام المالي ال 2012-13 ممكن في العام المالي اللي هو 13-14 في بدايته، زي ما كان بيحدث في بدايه المكافآت الامتحانات. كنا دايما بنقبض مكافاه الامتحانات في شهر 8. ما ايه المشكله؟ ما نقبض مكافاه الامتحانات في شهر 8. بدل ما هم اتعودوا كله على سيستم معين بيبقى في 7 او تقريبا اخر 6. يعني اقدر اقول لحضرتك دلوقتي ان القلق بين الاداريين والمعلمين من خلال تصحيح حضرتك ابتدى يزول دلوقتي، او في طمأنة ليهم على اساس هي ممكن تحصل عمليه تأخير.